لكن امور بغداد هاي ردة خفيف من ايفان الوفي لعيون حياتي كلها مروة البصراوية، ولعيون حمود الفرنسي، ولعيون حرام شريف ومصطفى مودلز، لان ناوي نايج امك على الفوق يا قواد. ولعيون فضولي انيج اختك وين تروح يا نمر بغداد، يا ابن القحبه يا ابن العريضة، قل لي وين تريد اتحسكس اختك بيدي وانيج اختك على جسر ايمن. لك يا ابن العريضة تتحدى اسياد الساحة العراقية، والله لانيج امك وحط بطيسها رقيه. ابو العيوره، ولك اختك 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 هاي القحبه العريضة، شوف كسها صار كأنه حصيره. يا نمر بغداد هذا رد بطيء ولا ناوج اختك بالبطيخ، والعب على كسها واضرب على كسها وشك طيزها اذا تحكي، ونيج امك لا تبكي، والعب على كسها ونيجها بحناني وحطها بذانها، ونيجها من كسها ونيجها من طيسها. يا قواد يا نمر بغداد لا تتحدى اسياد الساحة، والله لمسح كس امك بالمساحه. يا نمر بغداد اذا تجيب طاري ايفان انيج اختك بالمعدان واضرب على كسها كالمعدان. لك قواد ابن العريضة انت وهذا جلال لانيج اختك بالاستقبال. لك جلال انيج امك لا تحكي يما المعمل البتي يا ابن العريضة. ولك اسياد الساحة .com الا انيج امك بعد ما تقوم. يا ابن العريضة يا نمر بغداد لانيج اختك بجماد العير واضرب على كسها. يا ابن العريضة وانت جلال انيج امك يما ابو كتاب ابن القحبه. ابن العريضة صاير لي هكر، والله لانيج اختك وانيج الهكر وياك يا بلاع العير. ولك صاير نشاقه انا وتدشدش وتنشر وتقول كسرت ايفان، والله لانيج اختك وانيج حتى اخت اختك يا بلاع العير. انيج امك لا تحكي واذا تجيب طار اسياد الساحة، والله ينيجون اختك على شرط يا بلاع العير. واخت اختك انيجها وام امك انيجها يا بلاع العير. ولك امك كانت عد عامية تتنح وتقول لي تعال ايفان حط لي، تتذكر يا ابو ليه من نشت اختك بديه وحطيت بكسها رقيه. لك ابن ام العيوره امك اعرض من المعرض، لان جابت هيك واحد فرخ وقواد وبن قواد. لك نمر بغداد انت وكلك واحد فاشل او كلك واحد مخنث، ولك احنا سويناك يا اسياد الساحة، هي سوتك يا قواد يا ابن القواد. جاي تتحدانا، والله لانيك امك من ذانها والعب على كسها يا ابن العريضة. ام امك انيكها لا تتحدى بعد ولا تنزل شي يا نمر بغداد يا بلاع العير. ولك انت كلك بيك ريحه مال اسنان وكلك نايم يم الطليان، وانيك اختك بالمحلات. لك قواد ابن القواد، ام امك انيكها لا تحكي وانيكها اذا تبكي ابن العريضة. لك انيك اختك على الحصيرة واضرب على كسها كالفطيره. لك قواد ابن القواد لا تتحدى اسيادك. يلا انزل على وجهك يا بلاع العير. اسياد الساحة خلي يكون بالك اذا واحد يندق بيها لحط رجلي بطيزك وبطيزه يا قواد يا ابن القواد. صاير لي هكر وتهكر بيادر، هكر لك غير واحد يا بلاع العير. الله يطيح حظك ويطيح حظ الخلفك.